مرحبا بكم عند ديليس ام سلمان، وكيف العادة مرحبا بيا عندكم. شهيوتنا اليوم هي حلوة بدون فرن، ما تنحتاجوش نطيبوها، ما تنحتاجو لا نعجنو، ما فيها صابلي، ما فيها شي حاجة اللي vraiment صعيبه. donc الا بغيتو تعرفوا، واخا كنظن غادي deviner مناش انا مصايباها، الا بغيتو تعرفوا المقادير بالضبط والطريقه، اجيو معايا نشوفوا مجموعين الفيديو. وكيف العادة الا عجبتكم الوصفة ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك على القناة ديالي ديليس ام سلمان، وما تنساوش كيف العادة تخليو لي التعليقات ديالكم اللي كتهمني بزاف باش نعرف الاراء ديالكم. donc نمشيو نشوفوا جميع المقادير ديال هاد الحلوة ديالنا. الحلوة ديالتنا غادي نحتاجو هنا كيف كتشوفوا عندي زلافه ديال الكاوكاو محمر في الفران ماشي القشور كاملين، حيدت ليه القشور خليت غير شي حاجة بقشورها وطحنته. وعندي هنا زلافه ديال البسكوي مطحون، انا استعملت هنا مزيج ما بين صابلي، باكية صابلي وباكيه ماريا، طحنتهم وحيدت منهم زلافه. هما ملي طحنوهم الا درتو باكية باكية غيعطيكم اكثر من زلافه، donc انا غربلت غير زلافه. يمكن تستعملوا اي بسكوي، ماشي ضروري هادو اللي عندي. وعندي هنا الحليب مركز المحلى tel quel، يعني ماشي ما طيبش حتى ولا كراميل، غير هكاك. وعندي شوية د القرفه باش غادي نسم. donc ندوزو ان شاء الله نخلطوا الخليط ديالنا، نخلطوا العناصر ديالنا. ناخذوا الكاوكاو، بالنسبة اللي ما بغاش كاوكاو او ما تياكلش الكاوكاو تقدروا تعوضوه باللوز، تقدروا تعوضوه بالزنجلان، يعني نتوما الذوق ديالكم. غادي نخلطوا العناصر ديالنا مزيان، خلطوا العناصر ديالنا الناشفه مزيان، وناخذوا شوية ديال القرفه. انا درتها على حسب le goût، نتوما تقدروا تستغنيو عليها ولا تنسموا مثلا بال vanille ولا الا كنتو دايرين اللوز بغيتو تزيدوا روح اللوز، donc كيبقى داكشي selon le goût. ودابا غادي نبدا نزيد الحليب ديالي بالتدريج حتى يتجمع ليا العقدة. donc هنا انا بدلت ال spatule بالمعلقه parce que كتخلط ليا احسن. غنزيد شوية د الحليب مازال، وغنبقى نضيف الحليب حتى نجمع العقدة. donc انا غادي نجمعها ونعاود نوريكم كيفاش خصها تكون. بالنسبة للعقده ديالتنا انا وجدتها، هانتوما كتشوفوا تجمعات وكتبقى معلكه، donc تقدروا تفاصونيوها كيف بغيتو، نقدروا نخرجوا منها اي شكل بغينا. هانتوما كيف كتشوفوا. donc بالنسبة للشكل الاولاني انا اختاريت هذا ال moule ديال السيليكون ديال Financier. الا عندكم اختاريت هذا ال moule. عندي هنا الشوكولا دايبه، غناخذوها وغادي ننزلوها في ال moule ديالنا تقريبا واحد المعلقة ولا على حسب الغرق ديال السيليكون اللي عندكم. وغنحاول كيف كتشوفوا انا خليتهم هنا باينين باش تشوفوهم قبل ما نغطيهم بالشوكولا. نديروا حريبلات صغيورين اللي غيتخشاو لينا هنا، وغادي نجيو غادي نغطيو عليهم بالشوكولا. وهذا الشكل من بعد غادي تشوفوا كيجي بحال ال Financier، كيجي Prestige، mais هو dans le fond غير الشوكولا. وهاد العمارات ديالنا اللي اختارينا حنا نديرو فيها الكاوكاو، واختارينا نديرو البسكوي كيف قلت، لان كاين اللي ما كيصدقش les Financier. وزيدون هذه حليوه، حنا بغينا اليوم نشوفوا حليوات اللي ساهلين وبساط ويتقدموا، يعني يتوجدوا بسرعة. donc انا غادي نكمل هنا هذا ال moule ديالي ونعاود نوريكم الشكل الثاني ديالنا. انا اختاريت هاد المولات ديال البلاستيك كيف كتشوفوا ال motif ديالهم. donc هادو انا غنحاول ناخذ كره صغيرة ديال العقدة ديالتنا، وغنحاول نمشيها باش تعطيني الحجم ديال هاد ال moule هذا. انا عندي واحدة اخرى وغادي نحاول ندخلها شوية غير شوية للمجمد. غير باش نقدر نديموليها وتبقى في هاد la forme هذا. Donc كيف كتشوفوا هنا، حيت عندي هذه غير صغيره، ça demande شوية ديال الصبر، mais c'est pas grave. وهنا غادي ندير الشوكولا، هنا الشوكولا، وهنا غادي ناخذ شوية ديال الشوكولا غنديرو في ال partie الاخرى. باش ناسومبليهم من بعد. Pardon، انايا دائما كندير حاله بالشوكولا. Donc انا غندخلهم شوية المجمد، راه دغيا دغيا تيقبض الشوكولا، ودغيا هذه غتقبض غير باش منين نحيدوها ما تكونش باقا رطبه، باش تعطينا هاد la forme هذا. Donc هذا هو الشكل الثاني ديالنا. نخرجوه ونمشيو نخليه هو في ال congélateur وندوزو الشكل. دابا غادي ندوزو هذا الشكل، هو شكل تقليدي اللي موالفين حنا كنديرو. درتهم على شكل كويرات، غادي نلوحهم في الشوكولا بيضاء، ولا في المغرب الا متوفر عندكم pâte glacée. وغادي نحطهم في القويطات ديالي، وغادي نزوقهم ان شاء الله. وغادي ندير وحدين اخرين حتى بالشوكولا كحلة، chocolat noir. Donc انا بغيت غير الثالث ديالنا. Donc ندوزو للشكل اخر ان شاء الله. انا نكملو ندوزو للشكل. هذا الشكل ديالي انا اختاريت هاد القوالب ديال السيليكون اللي تيكونوا هكذايا فيهم واحد الثقب الوسط، حطيت فيهم الشوكولا اللي انا خلطتها ما بين الشوكولا بيضاء وشوكولا سوداء. غادي نحطهم في القوالب ديالي، غنحاول نوسعهم مزيان، وغادي ناخذ العجينة ديالي، وغادي نحاول نحربلها شوية هكا، ونحاول نصنع منها غير بالمهل واحد الشكل اللي غادي يجيني هنايا. تنظن انا كبرته هذا شوية، كبرته معليش، mais انا غادي ندير واحد اخر مقاد. Donc هذا كبير ما تديوش عليه. Donc انا غندير واحد رقيق شوية باش يجي مزيان. باش يدخل، لان بغينا نغطيوه بالشوكولا. Donc كنحاول ندير واحد اخر، نحاول نوجد واحدة اخرى. Donc باش ما نحاولش ندير نفس الخطا اللي درنا قبيلة، لان كيف كتشوفوا هذيك جات كبيرة ما غاديش تجي مزيانه، حيت خصها تدخل وتغطى بالشوكولا باش ملي نقلبوها ما تجيناش عيبه. Donc خصها تكون رقيقه. OK هادو مزيانين. وغادي نجيبو الشوكولا ديالنا وغادي نغطيوهم من الفوق. الشوكولا ديالنا غنديروها من الفوق وغادي نحاولوا نغطيوهم. نخليوهاش تخرج لينا هكا من الجناب، نحاولوا ندخلوا الشوكولا باش ملي نقلبوها يكونوا مقادين ومزيانين، وغير بالمهال، غير بشوية بشوية الخاطر. نزيد هذا واحد شوية ديال الشوكولا. Donc انا غادي نكمل نعمر القوالب ديالي كاملين، وهذه غنحيدها ونعاودوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. حنا خرجنا الكاطو ديالنا من ال congélateur، حيدناه démoulé ناه، وغادي ندوز نزوقو. انا اختاريت هنا الشوكولا بيضاء، درتها في la poche، وكيف كتشوفوا درت ثقب غير صغير، donc غادي نمشي معاها هكذايا غير بشوية. Donc كيف كتشوفوا خطيطات، donc هذا اختاريته انا، mais نتوما كيف كنقول دائما لكم حرية الاختيار. Donc انا غادي نكملو وندوز نجيب الشكل الثاني نديكوريو حتى هو ensemble. بالنسبة للشكل الثاني ديالنا اللي درناه حتى هو في المولات ديال البلاستيك، كيف شفتوا ها نتوما انايا غير خليتو خدا غير la forme وخرجتو والشوكولا ديالنا. Donc بالنسبة لهذا الشكل غنحتاجو غير شوية ديال الشوكولا باش نلصقوا الشوكولا ديالنا على العقدة. Donc كيبقاو عندنا هنا جوج د الوجه نقدروا نلعبوا بهم، نحطوهم على هاد الوجه كيف نقدروا نحطوا على الوجه، كيف كتشوفوا الشكل ديالو كيجي جميل. Donc انا غادي نكملهم وندوزو للشكل الثالث. الشكل الثالث ديالنا اللي قلنا تقليدي، كاين اللي درنا عليهم هنا كيف كتشوفوا سكر ابيض، والاخرين انايا اختاريت نزوقهم بالشوكولا سوداء، نجيبها من الفوق اولا نديروا لها بحال هكذا دايرة، داكشي كيبقى اختيار ديالكم. Donc انا غادي نديكوريهم وندوزو للشكل الرابع. الشكل الرابع والاخير ديالنا، هذيك انا je l'ai récupérée، هذيك اللي خسرات، donc ما ضيعتهاش، واختاريت هنا نزوقهم ب des fruits confits. غادي ندير غير حبيبه ولا زوج هنا، ما نعمرهاش بزاف ياك. فهاد الثقب اللي عندنا هنايا تقدروا نتوما يا تخليوه فراغ، تقدروا تعمروه بالشوكولا بيضاء. انا بغيت غير نبدل شوية، donc واختاريت هنا ناخذ شوكولا بيضاء ونديرها من الفوق منها. Donc هذا هو الشكل الاخير ديالنا. وبالنسبة لهذاك العقدة راه تقدروا ديروا بها اشكال مختلفة او بيغي، الا ما عندكمش des moules السيليكون تقدروا تقطعوا غير بقطاعات مثلا مربعه او لا دايرة، وتغمسوه في الشوكولا وتحطوه حتى يتجمع عليه. Donc نتوما لكم حرية الاختيار. الاشكال ديالي انا كملتهم في التزيين، غادي نمشي نحطهم في ال plat ديال التقديم ونعاودو. الحلوة ديالي من بعد ما ارتاحت ثقبت الشوكولا ديالها، انا درتها في ال plat ديال التقديم كيف كتشوفوا. هذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى الفكرة ديال اليوم تكون عجباتكم وراقت لكم، ونتمنى اكثر انني نكون فدتكم. OK الا عجباتكم حاولوا تجربوها، وكيف العادة ردوا عليا وقولوا لي كيف جاتكم الا جربتوها ان شاء الله. Donc ما تنساوش الاشتراك على القناة ديالي، وما تنساوش التعليقات والاراء ديالكم اللي كيف العادة كتهمني بزاف. خليت لكم الراحة والوصفه قادمة اخرى ان شاء الله.